السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون الصحة ديالكم جيده. اول حاجة البنات كنقول لكم مرحبا بكم معايا فيديو جديد، وكنقول لكم ما تنسونيش من like الفيديو، والناس اللي مازال ما مشتركينش في القناة كنقول لكم اشتركوا وفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم البنات فيديو جديد غادي نشارك معكم هاد الناموسيات، بيوت هاد النعاس، اشكال وانواع الصراحة، والاثمنه جد خياليه. هاد السوق هذا اللي جينا ليه سميتو حراج الصواريخ، كاين في جده، ما كاينش اللي ما كيعرفوش فيه. اي حاجة طاحت لك على البال ديالك، سواء الدار سواء كل شيء، من كل شيء من A حتى ل Z فيه كل شيء. انا في هذا الفيديو هذا فقط شاركت معكم غير هاد الغرف النوم، وكل حاجة غادي نقول لكم الثمن ديالها. بالنسبة لهاد البيوت هاد النعاس الاولين اللي صورت معكم، فهادو كاملين عندهم نفس الثمن، يعني عندهم دايرين 1650 ريال. هادو كاملين اللي غندوز دابا نوريهم لكم الثمن ديالهم 1650 ريال، يعني 4125 درهم مغربية، 4125 درهم. الصراحة انا تصدمت في الاثمنه، اول مرة كنمشي لهاد الحراج هذا ديال الصواريخ. فيه واحد الجهة فيها فحال كيبيعوا فيها فحال القديم، يعني البال كما كنقولوا، وجهه فيها هاد الشيء الجديد، والثمن مناسب جدا، خصوصا البنات هاد الغرف النوم وكذلك الكوزينات المطابخ يعني جاهزة، يعني الاثمنه زوينة بزاف. المهم بنات هنايا هاد البيوت هادو كاملين اللي كنشارك معكم، هاد البياض هادو كاملين اللي كنشارك معكم دابا الثمن ديالهم 1650 ريال، يعني اثمنه جد مناسبة، 4125 درهم ماشي 80000 ريال مغربية، ولا 81 ولا 82000 ريال مغربية. هنا هاد الماريو عاوتاني عجبني الشكل ديالو، كيجي هكذا داير البنات، يعني كيتحط هكذا كيجي الشكل ديالو داير. وهذه الناموسيه ديالو فيها الضو هكذا كتشعل في الاول ديالها بالضو. هنا كنت جيت دخلت المحل ثاني، عرفتوا البنات كبير بزاف هذا الحراج هذا، راه ما كاينش كما قلت لكم اللي ما كيعرفوش، كبير بزاف، ويعني تضلي النهار كامل وانت كدوري فيه وما تكمليهش، كبير بزاف الصراحة. وكتخرجي من جهة كتدخلي في جهة اخرى، من الاثاث من الحوايج من المواعين من كل شيء فيه موجود. هنا البنات هاد الناموسيات هادو ديال غرفة ديال الاطفال، فيها هكذا ناموسيه ديال الواحد، وفيها ال coiffeuse الصغير ديالها، فيها ال coiffeuse الكبير، ها نتوما كما تشوفوا بالكرسي وداكشي، يعني صحيح ماشي يعني الثمن ناقص، راه داكشي يعني غير عادي، بالعكس داكشي صحيح وزوين بزاف. وهذا الماريو ها هو كما تشوفوا، هذا البنات داير 1800 ريال، يعني 4500، 4500 درهم، يعني 90000 ريال مغربية. هنا عاود البنات جيت نصور معكم هذا، عاود الشكل ديالو زوين بزاف، وحتى ال qualité زوينة، كتشوفوا راجلي كيقلب كيخبط، ال qualité ديالهم غزاله البنات. شوفوا الشكل، يعني لا من الشكل لا من ال qualité، ويعني واحد كينسيك في الاخر، كل واحد والشكل ديالو، يعني مختلفين تماما. هنا عاود شوفوا هادو، شوفوا غير الماريو كيفاش داير، في هادوك les étagères ات، وعنده الكوفوزات صغارين جوج، وعنده coiffeuse كبير ديال المراية والماريو، وفيه هاد المجوره هادو يعني كاملين داير البنات 2300 ريال، يعني 5750 درهم مغربية. هنا البنات جينا لهاد الغرفة ديال البنوتات، زوينة بزاف البنات هادي ورخيصه، دايرة 1200 يعني 3000 درهم، رخيصة بزاف. فيها الكوفوزات ديالها جوج، والماريو ها نتوما كما تشوفوا، كتشوفوا الشكل ديالو كيفاش داير، الماريو والناموسيه وال coiffeuse الكبير وجوج كوافوزات صغيورين هكذا، والماريو فيه هذاك الضو في الناموسيه عفوا فيها الضوء، وكذلك ال coiffeuse الكبير حتى هو فيه دوك البولات. ها انتم هنايا كنت كنصور معكم حتى الماريو من الداخل، تشوفوا كيفاش داير غزال. هذا حمقني هذا البيت هذا ديال البنيات الصغارين، لا في المنظر ديالو، لا الشكل، لا اللون، لا كل شيء، لا الثمن، يعني حتى الاثمنه جد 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 مناسب الصراحه. ما كنظنش صراحة حنا عندنا في المغرب عندنا البيوت هاد الناس غاليين كما نقولوا والله العظيم. هنا البنات هادو كاينين جوج، هادو ديال شخص واحد. كاين هاد الناموسيات جوج ومعاهم جوج ديال الماريوات راهم كتشوفوا فيهم اللور، ومعاهم هاد الطبلة هادي. وراكم عارفين السلعة ديال هادي ايكيا، عرفتوا الغزالين الصراحه، لا المضربه كما نقولوا لا كلشي. وعندهم coiffeuse طويل بحال البيرو هذاك طويل بالكرسي والمرايه، داير 2100 ريال، يعني رخيص بزاف البنات، شي 105,000 ريال هكا مغربية. هذا داير 2100 ريال سعودي. هذا غزال، هذا حمقني عاوتاني. وهنا وصلنا لهذا البنات، هذا كيجي هكذا داير، كيجي الشكل ديالو داير، فيه الناموسيه، راه فيه المضربه ديالو هذه راه داخله ما كتبانش، المضربه ديالو هابطه، والماريو راه هو كما تشوفوه اللور ماريو ديالو. وعنده كوافوزات صغارين، ها هما كتشوفوه هنا في الجنب على اليسار، عنده كوافوزات صغارين، وعنده ال coiffeuse الكبير ديالو مع المراية، داير 2300 ريال، يعني 5750 درهم. حتى هذا الصراحة زوين هذا، ولكن كتجي محدوره شويه، يعني خصها البلاصة تكون عالية. déjà البلاصة فين غادي تحط الناموسيه تكون عاليه. ها نتوما انا كنقرب وكنوريه لكم ال coiffeuse ديالو، وهذه المضربه صراحة زوين، حتى هو زوين بزاف. هنا عاود كنصور معكم هذا عاوتاني، يعني كل شكل بوحدو. هذا عاود ناموسيه كبيرة تبارك الله، والماريو كذلك، شوفوا كيفاش داير كبير، والديكور غزال حمقني حتى ديال ال coiffeuse. شوفوا ال table de nuit هذا الكبير، زوين بزاف هذا. شوفوا الديكور اللي فيه كيفاش داير، وكله مجوره، يعني تستافدي منه، كله مجوره هذاك ال table de nuit. وصافي فيه الناموسيه وفيه الكوافوزات جوج، وفيه واحد المجوره، ها نتوما كيجيو هكذا بوحدهم عاد الماريو. هاد المجوره عاود كيجيوك هكا، يعني تحطي فيهم اي حاجة. داير 2500 ريال مغربية. هنا عاود البنات جيت نشارك معكم هاد الشكل هذا عاود، حتى هو زوين الصراحة. ها نتوما شوفوا الشكل ديالو كيفاش داير الصراحة، كتدوخي والله، كتمشي تما كتدوخي. الاثمنه ما نقولش لكم، الاثمنه جد جد مناسبة، يعني هادشي راه بلا ما تشطرنا، يعني كنت كنسول كل حاجة والثمن ديالها بلا ما نتشطروا. يعني ملي غادي تمشي وغادي تشطري وهذا راه اكيد غادي ينقص لك من الثمن، كتمشي كتشطري على راسك حاجة باينة. هو اصلا déjà الثمن من الاول يعني مزيان، وانت كضروري راه الواحد ملي كيمشي يشري ضروري ما كيتشطر وكيتفاهم في الثمن. هاد البيوتات النعاس هادو البنات بحال الشكل ديال بيوتات النعاس اللي كنشوف يعني المصريين كيديروهم بزاف، ولكن صراحة الشكل ديالهم زوين ملي كتشوفهم هكذا مباشرة، الشكل ديالهم زوين، كيبان لك ملكي زوين بزاف. هذا البنات داير 6000 ريال، يعني 15000 درهم مغربية. كاين هذا الشكل هذا، كاينين ثلاثة ديال الاشكال كنظن اللي صورت. كاين هذا الشكل هذا، وكاين هذا الشكل هذا، ها هو دورته لكم، ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي. هذا خصو شي بيت النعاس يكون كبير، déjà فيه كلشي كبير، يعني كوفوزات كبارين، كلشي فيه كبير. والمنظر ديالو عاود زوين. صورت معكم في هذا الشكل ثلاثة، فيه حتى هو هاد المجوره هادو البنات، وعد الماريو بوحدو، حتى هو الديكور ديالو زويون البنات. مهم انا قلت نشارك معكم شنو كاين وشنو الجديد، بالنسبة للناس اللي كيبغيو هكذا يعرفوا شنو الجديد. حراج الصواريخ راه كلشي كيعرفوا، وفيه كلشي البنات، راه ماشي غير هادشي كما قلت لكم، حاجة كتدخلك في حاجة، فيه حتى الحوايج. وفيه حتى بلاصة القديم، يعني بحال ال bal كما كنقولوا، فيه في الحوايج، في الصباطه، في الصيكان، كلشي فيه الجهة ديال القديم بوحده والجهة ديال الجديد بوحدها. المهم بنات، كانت هذا هو la vidéo ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. واذا عجبكم la vidéo ما تنسونيش من ال like الفيديو والاشتراك. بالنسبة للناس اللي مازال ما مشتركينش عندي في القناه، كنقول لكم اشتركوا وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد ان شاء الله، وتدعموني باش نزيد نعطي اكثر واكثر، والله يوفق الجميع. المهم البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، غادي نخليكم هنايا ونقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم.